أهلا يا هواة التاريخ، خصوصا أهلي في مصر وأعز أصدقائي في المكسيك. تعرف إن كليوباترا ملكة مصر المشهورة مش مصرية أصلا؟ اكتب لي في التعليقات لو كانت المعلومة جديدة عليك. كليوباترا كانت من أصل يوناني وقصتها أكتر من رائعة بمجرد الدخول في تفاصيلها. أهلا بيكم مرة تانية في القناة. النهاردة هنتعمق في موضوع مثير للاهتمام، وهو فتح أساطير كليوباترا وعرض القصة الحقيقية. علشان فهم كليوباترا حقيقية أمر ضروري لكشف أسرار التاريخ القديم، لأنه بقى بيتسرق دلوقتي ولازم نفصل الحقيقة عن الخيال. انتشرت أساطير كتيرة حوالين كليوباترا اللي روج ليها المؤرخين والفنانين لعدة قرون، زي صورتها كملكة مغرية أو انتحارها المأساوي، وشوهت صورتها الحقيقية وخفت إنجازاتها كحاكمة قوية وذكية. وآخرهم طبعا مسلسل نتفليكس اللي بيقول إنها كانت أفريقية إزاي وهي من اليونان وبشرتها فاتحة. وبالنسبة لملامحها مفيش أي أدلة تاريخية بتوصف شكلها بدقة غير النقوش والتماثيل، وده بيظهر إنها كانت بتتمتع بملامح قوية وجذابة. ومن أشهر الأساطير المحيطة بكليوباترا علاقتها مع يوليوس قيصر ومارك أنطوني، ودايما بيصوروا العلاقات دي بإنها قصص حب رومانسية، ولكنها في الواقع هي تحالفات سياسية استراتيجية ساعدت كليوباترا على الحفاظ على استقلال مصر. حتى في قصة موتها تم تحريفها. القصة الشائعة إنها انتحرت بلدغة تعبان، ولكن الأدلة الحديثة بتشير إلى احتمال تسممها. وعلشان نفهم كليوباترا صح لازم نفهم نسبها الحقيقي. ولدت كليوباترا من سلالة البطالمة، وعاشت في خلفية ثقافية معقدة ومشهد سياسي مضطرب. فهم جذورها مهم علشان نفهم تصرفاتها وقراراتها كحاكم. ودلوقتي هنسلط الضوء على اللحظات المحورية في حياة كليوباترا واللي شوهتها الثقافة الشعبية، بدءا من تحالفاتها الاستراتيجية وحتى دورها في سقوط مصر. هنكشف الحقيقة اللي طغت عليها لعدة قرون. تحالفات استراتيجية أم علاقات رومانسية؟ تصور الثقافة الشعبية علاقات كليوباترا مع يوليوس قيصر ومارك أنطوني كقصص حب رومانسية عاطفية، وطبعا أكيد كان في عنصر من الجاذبية الشخصية في العلاقتين، ولكن الدافع الأساسي كان سياسي بحت. علاقة قيصر وكليوباترا سعت كليوباترا إلى تأمين تحالف مع أحد أقوى رجال روما لضمان استقرار مصر، وساعدها تحالفها مع قيصر على تعزيز مكانتها كملكة وحماية مصر من التهديدات الخارجية. أما عن علاقتها بمارك أنطوني بعد وفاة قيصر، شكلت كليوباترا تحالف جديد مع مارك أنطوني أحد أهم القادة الرومانيين في الوقت ده، وهدفت العلاقة دي لمواجهة صعود أوكتافيان المعروف باسم أغسطس، واللي كان بيسعى للسيطرة على مصر بعد موت قيصر. الانتحار أم التسمم؟ موت كليوباترا في الغالب بيتم تصوير موت كليوباترا على إنه انتحار مأساوي بلدغة تعبان سام، والرواية دي هي اللي كانت شائعة في العصر القديم، ولكن تشير الأدلة الحديثة لسيناريو مختلف. انتشار رواية انتحار كليوباترا على يد أوكتافيان خصم كليوباترا كانت وسيلة لتشويه صورتها ونشر دعاية ضد مصر. أيضا تشير بعض الدراسات أن كليوباترا اتسممت إما على يد أوكتافيان أو من خلال حد من مساعديها الموثوقين. سقوط مصر أم نهاية حقبة؟ تم تصوير هزيمة كليوباترا أمام أوكتافيان كسبب مباشر لسقوط مصر. معركة أكتيوم لعبت دور حاسم في تحديد مصير مصر، ولكن في عوامل تانية ساهمت في انهيار المملكة، منها التدخل الروماني. في الأساس كانت مصر بتعاني من صراعات داخلية وضعف اقتصادي قبل وصول كليوباترا للسلطة، واستغل أوكتافيان الثغرات دي علشان يعزز نفوذ روما في المنطقة. التغييرات الجيوسياسية: منطقة البحر المتوسط في فترة حكم كليوباترا شهدت تغيرات سياسية كبيرة. صعدت روما كإمبراطورية قوية بينما ضعفت مصر تدريجياً.
واللي ما يعرفوش حد عن كليوباترا إنها كانت بتتكلم أكتر من لغة زي اليونانية واللاتينية والمصرية القديمة، وده ساعدها في التواصل مع مختلف الشعوب وتعزيز علاقاتها الدبلوماسية. وكمان كانت راعية للفنون والعلوم، شجعت كليوباترا الفنون والعلوم في مصر ودعمت كتير من المفكرين والفنانين، وده ساعد على جعل الإسكندرية مركز ثقافي هام في العصر القديم. وبالإضافة إلى أنها حاكمة ذكية، كانت كليوباترا عالمة مهتمة بالكيمياء والطب. كليوباترا كانت أكتر من مجرد امرأة جميلة، كانت حاكمة قوية وذكية، وفصل الحقيقة عن الخيال أمر أساسي لفهم السرد الحقيقي لتاريخ كليوباترا وفهم تعقيدات حكمها. شاركوني أفكاركم ونظرياتكم في التعليقات، وما تنسوش الاشتراك في القناة لمشاهدة المزيد من المواضيع الهامة والمثيرة للاهتمام. شكرا للمشاهدة، كنت معكم سمار عثمان.